السلام عليكم، ازيكم؟ اهلا بيك في الجزء التالي من ازاي تعمل كيس شيبسي CGI او VFX. تمام. طيب، فيديو النهارده هنشوف ازاي هنعمل حاجتين او ثلاثة يعني. هنشوف ازاي هنعمل الحركة بتاعت الكيس الشيبسي او الرقائق الشيبسي اللي هي ما بتطلع تعمل كتير كده، وهنشوف ازاي نعمل الحركة بتاعت كيس الشيبسي ونحط الماتيريال. تمام. تابع معايا للاخر. اهلا بيك في قناة بلندت ات، معاك يوسف صلاح، ويلا بينا نخش على الفيديو. طيب تعالوا بقى نخش في البروجكت اللي احنا عملناه المرة اللي فاتت. وخليني اقول لك بس ملحوظة كده ايه قبل ما نقفلها، بس نطلع دي فوق شوية كده عشان ايه. بس كده. ايه بقى الملحوظة؟ بص، ان انت مقاس الكاميرا او المقاس الفيديو هتلاقيه عندك معمول 1920 على 1080. تمام. طيب، لو جيت تدوس عندك بلاي هتلاقي ان الارض عندك بتتحرك، السيرفس اللي هيطلع منه الشيبسي بيتحرك. ليه؟ بسبب ان انت عامل مقاس غير المقاس، فانت هتعمل مقاس 4K نفس المقاس بتاع الفيديو الاصلي اللي احنا حاطينه على الافتر. تمام. طيب، تعالوا بقى نشوف ازاي هنخلي القطع الشيبسي والشيبسي يطلعوا من جوه بالشكل ده. يلا بينا. قبل ما نبدأ بس تعالى نشغل السكرين كيز. طيب، تعالوا بقى نشوف ازاي هنعمل قطع البطاطس. هو موضوع سهل قوي، مش صعب، بس محتاجك بس تركز معايا. بص بقى يا باشمهندس، اه يا باشمهندس، اولا انا هي الرقائق البطاطس عندي، لكن لو معرفتش تعملها او مش عارف تعملها ازاي اسيب لك لينك تحت في الديسكريبشن او علامة القلم تطلع فوق دي دلوقتي. تمام. تمام. طبعا عشان هي عندي هي هنا فيها السيتنجز، فاحنا بس اشيل السيتنج عشان اعرف هي. طيب خلاص هي كده ثابتة. بص بقى هنعملها ازاي، خليني بس اشغل دوت، هو كده كده شغال. طيب. طيب، بص، هتدوس او هتروح للرايت فيو. حلو، وتقوم جايب قطعة البطاطساية ديت وتقوم حاططها تحت هنا كده بالظبط وتدخلها جوه هنا. تمام. تمام. وتقوم رايح فين؟ للموديفاير، وتدوس اد موديفاير جنريت array، عشان هنعمل منها كتير، ركاب كتير كده تطلع. طيب، بص بقى، انت هتخلي الاكس دوت بزيرو، وتخلي الزد بوان، وتخلي الكاونت كتير. لا كتير جدا. تمام، او بلاش كتير اوي كده عشان هو كده كده احنا هنحط كذا واحدة. وتدوس ار اكس. حلو. وتخليها مايلة كده، ممكن نكملها كده فوق شوية. حلو. حلو. تعمل ايه بعد كده؟ تدوس شيفت دي اكس. تمام. وتعمل عليهم سيلكت هما الاتنين، شيفت دي واي. حلو، وتطلعها فوق شوية. انا بالنسبة لي دولت تمام، يعني لو عايز تحط اكتر حط. ممكن انا اطلعهم قدام في واحدة ناقصة. ايوه، 20 هنا. نحطهم كده قدام، اطلع فوق. بس كده الدنيا ايه عندي متظبط. طيب، لو خلصت من الخطوة ديت اعتبر نفسك ان انت عملت انجاز كبير، عشان احنا خلاص قربنا يعني نخلص. يعني الموضوع بسيط مش صعب يعني. كده فاضل حاجة واحدة، ان احنا نفصل بقى كل ده عن بعضه. تقول لي ايه كل ده؟ موضوع سهل بجد. بص، انت بس هتعمل ابلاي للاري للبلان ده، وابلاي للاري بتاع بلان ده، وابلاي للبلان ده، وهتحطهم كلهم في كوليكشن. ازاي تعمل عليهم سيلكت؟ تدوس ام نيو كوليكشن، تسميه اي حاجه. مثلا اسميه بطاطيس. طيب معلش كنت مشغل الزوم، نسيت ان انا نسيت اقفله، بس هو يعني موجود الكلام اللي انا قلته. طيب، بصوا بقى، بعد ما عملنا نيو كوليكشن وسميناه بطاطس، بص بقى، انت عندك الاربع بلانات دول، ما مش هيبقى اربعه، يبقوا كتير. فعشان كده انا حطيتهم في كوليكشن عشان الدنيا ايه ما تضيعش. طيب، فليكن مثلا انا عايز كل بطاطسايه من دي تطلع لوحدها. مش هينفع نحط ريج بادي، او مش هينفع نحط فيزيكس وكله مطبول بتاع، مش هتبقى
حاجة حلوة يعني. فهتعمل ايه؟ بص بقى، خلينا اجيب دوت بس على جنب عشان تبقى شايف انا بعمل ايه بالظبط. بص، بعد ما عملنا ابلاي للبلان دوت او للبطاطساية ديت، هنعمل برضو ابلاي للبطاطساية ديت و ابلاي للبطاطساية دي. دوس كنترول ايه. حلو حلو. تقوم عامل ايه بقى بعد كده؟ بص، تروح للايديت مود، تدوس ايه، كنترول بي. اه لا سوري، مش بي، مش كنترول بي، هتدوس بي. حلو. للسبيرت اللي هو يفرق او يربط حاجه بحاجه، وهتدوس باي لوز بارتس. حلو حلو. وتقوم راجع للاوبجكت مود، او تدوس تاب اوبجكت ريكت بودي. اه لا سوري، اوبجكت سيت اوريجن تو جيومتري. كده لو جيت تعمل سيلكت هتلاقيه عمل سيلكت كل واحده لوحدها. فاحنا ممكن نشيل دي ونشيل دي. نعمل برضو نفس الحاجة في بقية البطاطسات. طيب خلينا بقى نعملها بسرعة. هتدوس تاب A P لوز باي لوز بارتس، ترجع تاني object set origin to geometry. نفس الحاجة برضو هنا، تاب A P lose by parts. احنا عملنا دي صح ولا ما عملناهاش؟ ثانية كده، بس لو كان ظاهر لي ان هو فيها كتير. اه لا، يبقى ما عملناهاش. حلو. object set origin by geometry. ونعمل ديت برضو كده A B by loose parts object set origin geometry. ما عملش يعني. B كده B by loose parts. اه تمام، هي ما كانتش شغالة عشان احنا ايه، ما عملناش لديت ابلاي. تعالوا نعمل تاني A B by loose parts object set origin geometry. بس كده. انت كده تمام، انت كده خلصنا خلاص، قربنا نخلص. بص، هو الموضوع بسيط بس انت محتاج بس تركز. هتقوم بقى واخد اول واحدة او اول بطاطساية عندك، وتحط لها لوحدها بس ايه، الريجت بودي. فهتقوم رايح هنا ريجت بودي، تنزل تحت تخليها اكتف، والشيب ميش، تنزل تحت سيرفيس ريسبونس وتخلي الفريكشن قليل، والباونسينج مثلا 709 720 في الحدود دي. لو دوست بلاي من اول، خلينا نخفي دوت بس دلوقتي، لو دوست بلاي هتلاقيها بتنزل، بس هتلاقيها يعني اللي هو ايه ده. فاحنا مش عايزينها تبقى كده. فهتعمل ايه، هتقوم رايح للسيرفس اللي بيطلع منه الشيبسي، تحط له برضو ريجت بودي باسيف شيب ميش، وتخليه برضو نفس الكلام، تخلي الباونسينج عالي. لو جينا نشغل بوم. اه لا سوري، مش هو تقريبا مسحنا الارض من غير ما نقصد. نرجعها تاني. اه لا، ايه ايه، بس كده تمام، حصل كده. نشغل تاني، هتلاقيه بص، احنا عايزين بقى الحركة دي. هتقول لي احنا هنعمل كل دوت في البطاطسات ديت، هقول لك اتقل اتقل. بص بقى، تعمل سيلكت على واحدة بس، وديت بقى ايه، نرجع بقى هنا ايه ديت فايدة الكوليكشن اللي احنا عملناه. حلو. هتقوم دايس رايت كليك، سيلكت اوبجكتس، اوبجكت ريكت بادي تحت هنا. في راحت فين؟ اه، كوبي فروم اكتف. لو جيت تشغل تلاقيها بص. بس خلينا نعمل سيف عشان البرنامج ما يقفلش فجأة، ونشغل. طبعا هو في الاول كده هياخد منك وقت، بس بعد ما يعمل الحركة وتشغل تاني هتلاقيه عمل بسرعة.
طيب هو خلص يعني شوية من ال يعني من الريندر اللي هو ايه بيوريك هو هيعمل ايه، بس هو هو هياخد وقت. فخلينا اوريكم هنعمل ايه بعد كده. بص هنعمل طبعا الجراوند عشان احنا ما عملناهاش. هتعمل لها برضو نفس اللي احنا عملناه في السيرفيس هنا. فريجت بادي بازيف، وتخلي الشيب ميش، وتخلي الفريكشن يعني شوية كده مثلا، يعني تخلي 700 برضه. let's go see what will happen. طبعا هياخد وقت تاني. آه، طب اقولك ايه، تعالوا نقلل شوية الشيبسيهات يعني اللي ورا دي. تعالوا نقللها شوية. نرجع هنا. دبليو ممكن دولت مثلا، نشيل دولت مثلا. ايوه ماشي كده بقى سريع شوية يعني. اه ايوه كده بقى سريع شوية. طيب بصوا بقى، دلوقتي تعالوا نعمل البوابة. طبعا احنا خافينها، فهتدوس Alt H. تمام، ديت البوابة. هتعمل لها برضو نفس اللي احنا عملناه هنا. Rigid Body Passive مش، وتخلي الباونسنج والفريكشن قليل. نعمل سيف بس قبل عشان البرنامج ما يقفلش. نجرب كده ايه، نفتح. هدوس ستوب لحد ما يعني. طيب بص، وانا لما ادوس بلاي وشغل، الرقائق بتاعتي مطلعتش حلو. ليه؟ لانه في الاول لما الرقائق بتاعتي بتلمس الباب بتاع المعبد بتعتبره ان هو حيطه. فلما بتشوف ان هو حيطه كده وبتلمسه بتتساوي واحده بس، اول ما تلمسه بتعتبره ان هو حيطه، فبتثبت في مكانها زي ما هي ثابته كده ايه بالظبط، مش هتطلع لبره. فايه حل المشكله دي؟ ان انت هتخلي الباب المعبد عادي، هتخليه انيميتد بس وتشغل تاني. انا بس نشيل البطاطس اللي طالعه هنا، هنا وهنا. طيب لو جيت تشوف هنا بقى هتلاقيه ان الرقائق البطاطس بدأت ان هي تطلع بره. لو دوسنا بلاي تاني كده، بصوا. بس نستنى شوية لحد ما الباب، بصوا، عشان الباب ما ياخدش وقت خلينا نخليه ان هو ينزل مثلا في فريم، من اول فريم رقم 10. تمام. هو هتبدأ ايه تخرج وتندفع للخارج بالشكل ده. هي كده بدأت ان هي ايه تخرج لبره. تمام. طيب بصوا بقى، بعد ما عملنا الخطوة ديت اظن هي خطوات سهلة يعني، مش محتاجة. حلو. تعالوا بقى نجيب كيس الشيبسي. طبعا لو عايز تشوف ازاي عملت كيس الشيبسي هسيب لك برضو فيديو تحت في الديسكريبشن، او هتلاقيه في علامة الاي اللي فوق، فاروح اجيبه واجي. طيب هدوس بقى كنترول في، هتلاقي كيس الشيبسي هنا اهو منور يا عم كيس الشيبسي. طيب بصوا بقى، كيس الشيبسي دوت معمول الحركة بتاعته، بس انا طبعا ايه مش عايز الحركة بتاعته، ف ديليت عشان نعملها احنا. طيب هتروح هنا وتحطه فوق هنا بالشكل ده، وتنزله لتحت، وتخليه هنا كده في النص. تمام. طلعه كده وتدوس اي. وانا بس انا عايزه من يشتغل من غير دوت. تعالوا مثلا على فريم مثلا. تعالوا نخش في الكاميرا نشوف بس احنا هنعمل ايه. مثلا عايزينه مثلا في فريم مثلا رقم 60 هنا، يقوم ايه طالع بالشكل. او تعالوا لما يقرب اكتر، لما الكاميرا تقرب اكتر. طبعا هو السيموليشن مش شغال عشان انا يعني مشيت بالتايم لاين. يقوم طالع كده
يعني اقول عند مثلا 150 فريم، وتدوس تعمل تاني، تطلع فوق كده. حلو، وتدوس اي. ومثلا عند فريم 180 يبدأ بقى ايه اللفة بتاعته بالشكل ده. ونرجع تاني نشوف بقى بس خلينا بس نخليه مثلا يبدأ مثلا يتحرك من أول هنا. خلينا مثلا نشوف المعبد. طبعا المعبد لسه هظبط فيه شوية عشان حركت الجراوند. تمام، فهظبطه دلوقتي. خلينا بس نشوف الحركة. طيب تعالوا كده مثلا ندوس بلاي ونشوف ايه اللي هيحصل. طيب بص، هو هنا كمل نص الحركة. فتعالوا هنا كده في الريندر نشوف الحركة عاملة ازاي وهو بيطلع. طبعا هو عدد البطاطس قليل، هتلاقوه قليل. انا بس مقلله علشان هو بيعمل سيموليشن ما ياخدش وقت. تمام، لكن لو عايزين تزودوه زودوه. كده كده وريتكم الطريقة. تمام، تعالوا مثلا ندوس كده بلاي. طبعا ممكن ان انت بدل ما يكون 240 ممكن تخليه على حسب الوقت اللي انت عايزه. يعني مثلا لو عملت هنا كده في 100 فريم ودوست كنترول تي، يعني هيكون اللي هو ما عداش ال4 ثواني. تمام. طبعا هنا هيبدأ ان هو ايه يلف بالشكل ده. تمام. طيب كده احنا عملنا البطاطس دوت. طبعا هو يعني سريع، يبقى بالشكل ده. تمام. طيب كده احنا خلصنا كيس الشيبسي كنت اقول الفرامل والبطاطس. تمام. طيب تعالوا بس اظبط الجراوند اللي هنا، عشان وانا دايس ستوب اه اتحركت من مكانها، فهنرجعها تاني كده. وبرضو دوت اتحرك. تعالوا نيجي هنا من مكانه هنا، نطلعها فوق. تمام. ممكن مثلا بالشكل ده، وانزل دي بس تحت شوية بس. طيب تعالوا بقى للتكستشر بتاع المعبد. تعالوا نظبط دي تحت شوية كده. ممكن أظبط ديت وأنزلها تحت بالشكل ده. وممكن أنزل دي تحت تاني تكون بالشكل ده. طيب تعالوا بقى للتكستشر. طيب عشان تحط الماتيريال، في عندك طريقتين. الطريقة الأولى إن أنت هتيجي عند بلندر كيت، اللي هو فيه الماتيريال والأوبجكتس والوردز سين. هسيب لك اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن لو عايز. تكتب مثلا روك هنا مثلا ماتيريال. حلو، هيجيب لك كل الماتيريال بتاعت الروك. لكن انا عندي الماتيريال بتاعي احسن. حلو، فتعالوا نجيبه. هسيبه لك برضو تحت في الديسكريبشن. الروك ماتيريال دوت هنا بنت. واجي تحت هنا روك ماتيريال. تمام. طيب انت اول ما هتحطه مش هتلاقيه. احنا عايزينه بس من الحتة دي. تمام، مش هتلاقيه مظبوط عندك. فعشان تظبطه هتقوم فاتح ويندو كده في النص، و UV editor.
تمام، وتدوس ايه تاب، وتدوس ايه يو انور وسمارت يو في بروجكت عشان يبقى عندك بالشكل ده. تمام. وبرضو هنا برضو نحط، بس هو مش هيعمله، ممكن يبقى باللون نفسه بالشكل ده. وبس كده، دوت كان نهاية الفيديو. ما تنساش اللايك والسبسكرايب. كان معاكم يوسف من قناة بليدد ات، وسلام.